بقدس وجن بعل هافتي زرو جبر ليبانوس مستقراي تلفزيون بمتحبار ببعموت زكايد شلمات زرو نبولسات ممهرانن أمرار حت مرتن خلتشن عصر شمونتن عمة مرات بطروتا كابسرح زوص ممهران كشلمو بمكتاتهم نتسع عواي ممهرون عبي مورالي يكولم طروتا زوص ممهراني قرصم 39 عامة ممهرنت غير لهم مالتي طروتا عام ايه وصي انا بصبق عين ادري ازي ምክንያቱም ተጥሮተኛ ገለልተኛ ኮይኑ ካብ ዝነብር ይሳተፍ ሎ ማለት እዩ ካብ ትምርቱን ተገልልኒዮ ካብ ስራውን ተገልልኒዮ ካብ ታሽሙን ከይግለል እዚ ጽብቅ እዩ ኢልብል እምነትኛኒ ምክንያቱም ይረአ ሎ ማለት እዩ በብግዚው አውዝና ኢሎ መዘባነውን ብጥሮታል ወጽ መምሃራን حاوسهم مشلامهم بحق لسو صعباي ممهر عبي مورالي دتي بعلو طرتኛ لوص ابزي حسالو هم حدا عبي ነገር ኮይኑ دتو دحر دمصون طرታ ወጽ استغليلو ኮይኑ ጨሪሱ ተውሂሉ ለይቀርም ኻኑ يبل مالتي يحوس له مالتي يتشلمات صفت ትምርታ ምርጋት ዝግበር ከይዲም ሓጋዛይ ብጽሕት አለው ይብሉም ምናልባት ተማሃራይ ላብ ለመረሕ ሃይስለ ለመረሕ ክታባዕ ለኽእልዩ ጽቡቕ ተማሃራይ ክፈሪ ይኽእል ልግምት ኣለኒ አው ሐምዚ ነገራት ሁሉ ሻዕል ሳተፍ እንድዕር ኮይኑ ለትነባሩን ተሳታፊነትን ይሆ ለተሐድሽውን ለመጽውን አርአያ ይሆነሎ ማለት እዩ ስለዚህ ለትብሉጽ መምህርሲ عيني يخون له مالتي مرأيا يخون له مالتي يتشلمات كابسب هفت بتوسخي بمنقص درجة كسالت كم راح يقبر كتحاز كم زقبا يحطم منقص درجة ونزي تباهيلو كقوام له منقص درجة ولا حتى قور له كتابع له ناطر عياس كتحز له خول كسب جميرها خسو هفت جمير اول كسبون حاملو كخيد له النتيجة لنا نبا سلازي هم عينت አካይዳ بمنقستاو درجاون تخده لبلص انبيل حمقاي سلازي لزر جبر ليونس انا عوي مسغانا نني حلافي بيرو تمرت تግራይ دكتور كيروس كوعش نبولصات ممهرانن امرارحه تمرتن مشلام نقصال سرحتهم نمبرتتع كم زخونه يحبرهم ويا ممهرنتن ممهرانن اخبرنا خم محبرسب سلازي نزفصمكم ما يقندلنا نمبالي تخالي وانا علامه دما زقصل سرحتمون كبراتاتعو شلمات زورو نبولصات ممهرانن امرارحه تمرتن 2018 عامه مرت ابول قن منغستاون ابيات تمرت زكاتته مخانو دكتور كيروس يردوم امي امناي منغستاو بيت تمرت طرحينا فتخرت غيرنا شلمات تكايدنا لما عامت ناي قل بيت تمرت زلو ممهران وناي قل بيت تمرت زلو امرارحه تمرتون اوزي كساتفو غيرنا الغصالنتون كمو اندام محاشنايو درجو اندحلو كخيد عند حدا معلت بلج لصف وزخونه وقت بلج لطف شلمات كيخون كعا ناب فاونديشن خنعبيو ግንቦት 30 2018 ዓመተ ምህረት ዝካየድ ስነ ስርዓት ሽልማት ዘርኡ ንቡሉጻት መምህራንን አመራርሓ ትምህርትን 2018 ዓመተ ምህረት ብድምር 185 መምህራንን አመራርሓ ትምህርትን ዘካተተ ምዃኑ ንምርዳእ ተኻኢሉ